السلام عليكم ورحمة الله. أهلا وسهلا ومرحبا بكم لحلقتنا لهذا اليوم. واحد المرأة عايشة هي والراجل ديالها في واحد الفيلا في المدينة ديال القنيطرة بوحدهم، وعندهم خدامة اللي كتخدم ليهم تما في الدار، ووليداتهم كاملين اللي توظف توظف واللي تزوج تزوج. بقات غير هي والراجل ديالها عايشين تما، وكان عايشين في واحد الحي راقي. مراتو دايما جايبه الخدامة اللي غيصلحوا ليها الدار، ها القباص، ها الزلايجي، ها الصباغ، كل مرة عندها اصلاح هي في الدار. واحد النهار داك الراجل سافر هو ومراتو، مشاو واحد يومين ورجعوا. لما رجعوا حلوا الباب اللي لقاوها مردودة. هما اللي عندهم الباب ديال برا د الفيلا وعندهم الباب ديال الداخل. الباب ديال برا د الفيلا حلوة بالساروت، فوقاش جاو داخلين لداخل الباب ديال الداخل لقاوه مردود، دفعوه كيلقاو الخدامة مقتوله وسط الدار ومضروبه بآلة حادة في البطن ديالها ومذبوحه والدمايات في الدار. اللي دخل للدار قتلها وسرق الفلوس الذهب وهز شي حوايج نسائية، تكشيطه، جلايب، بانطوفه، وحتى واحد السجاله كانت قديمة بزاف. تم عيطوا للبوليس اللي جاو عندهم. المراة كيسولوها كتقول انا ما عندي ما نقول، اول مرة كنشوف مراة مقتوله وطاحت ليهم تما. الراجل ديالها كيقول حنايا كنا مسافرين واحد يومين وهذه القدامه ديالنا، فوقاش جينا حلينا الباب لقيناها هكا عيطنا لكم. بقاو البوليس كيسولوهم تما فين مشيتو، شمن مدينة، عند من، واش شي مناسبة. كيجاوبوا حنا مشينا للمحمديه عند بنتنا، كنجلسوا تما عندها. خداو البوليس من عندهم النمرة التليفون د بنتهم، عيطوا ليها شرحوا ليها شنو كاين، السيدة لقاوها مقتوله، واش والديك كانوا معاك؟ قالت لهم اييه راه كانوا معايا، ها شحال جلسوا، ها فين انا ساكنة، وها انا راه غنجي عندهم على هادشي هذا اللي وقع. مولات الدار ما قدتش تهضر معاهم، خلاوها البوليس حتى لغد ليه. هزوا الضحية من بعد ما داروا المعاينات ديالهم، خداو البصمات ديالها وداوها la morgue مستودع الاموات، وخبروا العائلة ديالها اللي حتى هما جاو للبوليس. بحثوا معاهم قالوا ليهم راه باها هو اللي كيجي عندها كل شهر، كياخد الفليسات ديالها وكيشوفها وكيمشي، وها شحال كتخلص، وراه حتى واحد فينا ما جا عندها، راه مده هادي ما جينا عندها. رجعوا للبوليس للفيلا باش يديروا البحث مع مولات الدار اللي كتقول راه حتى واحد ما كيجي عندي للدار من غير الخدامة اللي كيصلحوا ليا شي حاجة. سولوها شكون جا عندك هاد الشهر، قالت لهم ال jardinier، plombier، الصباغ. زادوا سولوها على ال jardinier، قالت لهم ال jardinier راه كيجي عندي كل شهر، كنعيط له، عندي النمرة التليفون ديالو، راه كيصايب ليا ال jardin وكيمشي فحالو. خداو النمرة ديالو، عيطوا ليه، مشاو حتى لعندهم، قالوا ليها شنو وقع شنو وقع، راه الخدامة ديال في ديك الدار راه توفات وهذا. دخلوا للدار لداخل قلبوا ما كاين حتى حاجة. رجعوا عند المراة على ود المسروقات وسولوها شنو تسرق ليك، واش عندك شي تصويره، واش عندك شي دليل. كتخرج التصاور اللي عندها، ها البنطوفه، ها التكشيطه، ها الجلابه، ها السجاله، ها الذهب اللي عندي، ها الكواغط ديال الذهب. ورات ليهم كلشي. قالوا ليها واش عندك شي حاجة على plombier، واش عندك النمرة ديالو، فين ساكن؟ قالت لهم عندي النمرة ديالو، حتى هو راه مولفه كنعيط ليه. عيطوا ليه، شرحوا ليه شنو وقع، مشاو حتى لعندو للدار قلبوها ما كاين حتى حاجة. شكون اللي بقى؟ بقى الصباغ. الصباغ قالت لهم شوف راه انا اول مرة كنجيبو، راني جبتو من الموقف سميتو عبد الحق، والموقف راه اللي حد سينما الرياض. على ما يبانوا البصمات اللي كانوا في ديك الوقيته كياخذوا وقت بزاف، ماشي بحال دابا ما يمكنش البوليس يبقاو جالسين. ولاو البوليس مشاو الموقف كيقلبوا تما على عبد الحق، قالوا لهم راه كاين 4، جبدوا واحد 3 لقاوهم ماشي هما. مولا الدار كتشوفهم كتقول لهم لا ماشي هادو. 6 ايام فاتت حتى واحد النهار واحد من هادوك اللي كيكونوا في الموقف قال لهم عبد الحق الا كنتو كتقلبوا على الصباغ ها فين ساكن وها فين غتلقاوه. مع 9 ديال الصباح مشاو عنده البوليس، لقاوه في الدار، بداو البحث معاه. وشرحوا ليه شنو كاين وعلاش جايين عنده. قالوا ليه راه واحد القضية راه طاحت فيها الروح وكنتي خدام في ديك الدار وهافين وهافين. جلس ليهم تما الارض وبدا كيمثل. ديك الخدامة مسكينه كتجيب لي ناكل وظريفه والله يعمرها دار. قالوا ليه حنايا جينا عندك باش نقلبوا الدار، راه اللي دخل عند الحاجة مولات الدار راه كنمشيو كنعيطوا ليه، راه كندخلوا للدار كنقلبوا. دخلوا للدار، اول حاجة كتبان لهم هي ديك السجاله اللي شافوها في التصاور. سولوه منين جبتي هادي؟ قال لهم جابها لي حبيبي من الشمال. واحد البوليسي طلع للسطح وهي تبان ليه مرته لابسه واحد البانطوفه نفس هذه اللي كاينه في التصويره. سولها قال لها منين جاتك هاد البانطوفه لاله؟ قالت له راه جابها لي راجلي. تما بداو كيقلبوا، هو يبان ليه واحد البرميل، هاد البرميل هذا حلوة تما كيلقاو الذهب، الحوايج، الفلوس، باقي ما صرف والو. هبطوا دوك الحوايج وهبطوا حتى مرتو، قالوا ليه نوض راه لقينا الحوايج اللي كتقلب عليهم مول الدار، وليه les menottes وطلعوه معاهم. بداو كيسولوا مرتو شنو جاب لك راجلك، وهاد البانطوفه اللي لابسه ديال من؟ قالت لهم هادي جابها لي راجلي وجاب لي التكشيطه وراه جاب لي شي جليبات وراه قال لي غنتهلا فيك. داوه الكوميسيريه دخلوه، بداو معاه البحث. هو يعترف ليهم قال لهم انا دخلت نصبغ عند هاد مولات الدار، واحد النهار كانت خارجه ورجعت للدار، والحيط اللي كان صبغ فيه كيطلع على بيت النعاس ديالها. هاد مولات الدار هو كان واقف على السلوم، كيبان ليه من الفوق كلشي اللي كاين في داك البيت، وكيشوفها كتحيد الذهب ديالها كتحطو في واحد ال coiffeuse، وجبدات الفلوس وكتحطهم في واحد boîte اخرى. هو كيشوف وكيطمع، بقى حاضي معاها، كمل الخدمة ومشى بحالو. تاتو هاد الدار خصني نحضيها نفاري معاها. داكشي اللي دار، بقى شاد الحضيه تما، كيجي يوميا وكيبقى حاضي، ها اللي داخل ها اللي خارج، شحال المرات كيدخلوا للدار، شحال المرات كيخرجوا، فوقاش كيدخلوا فوقاش كيخرجوا. حتى واحد النهار في العشية بانوا ليه مولات الدار والراجل ديالها خارجين بواحد الباليزه. تم ماشي صونى على الخدامة، قالت له شكون؟ قال ليها الصباغ. قالت له اش بغيتي؟ قال ليها راه نسيت واحد الشيته، وكانت فعلا تما واحد الشيته ديال مول الدار، كان طمع فيها وسول مول الدار عليها، قال له لا راني باغيها. قال ليها فين كاينه؟ ها فين كاينه، راه هذيك ديالي وجيبيها لي، راه ما محتاجش ندخل للدار. داكشي اللي دارت، مع حلات الباب تعطيها له، هو يشدها سد ليها فمها وجرها لداخل، بقى كيعطي ليها في العصا كيضربها، ويلقى واحد الموس حداه هو يدوزو عليها. ديك الساعة مشى سد الباب شوية عليه، دخل لداخل وبدا كيسرق، خرج في حالاته. تم البوليس دوزوه المحكمة اللي حكمت عليه بالمؤبد.